بعت لي دقيقة. دقيقة. نمرة عبد الله الوليد. هاك ها هي، ها هي. فين هي؟ ها هي. هذه؟ ها هي كاملة، هادي وهادي. يوم الخميس بلشت ايه رقت جنبنا مشيك اليوم نفقع مشكل. يوم الخميس كلنا بنسهر للصبح اليوم. درت صندل على الأرض، درت صندل. يا عم خوفك علي لعن الساعة، بس حرام طلع سوء تفاهم، أنا فهمتهم غلط. هلا بالخميس تيرارا تارا رارا، هلا بالخميس. عم تحكيني؟ يا حلوتي كيفك؟ عادي يا إدريس، عايشين ملل. أنا كمان بحبكم. ايه بس هاي قصة كبيرة انك تغيري ال Gmail، بقى نروح عند محل تليفونات. لا هون كتبوا لي change Gmail. No way baby. وردة علينا. انا بشكلي حاضطر نزل الصناديق. وعليكم السلام. اذا ما حد واكبوني بالورود رح اضطر اني انزل الصناديق. خلص نزل لي شي 5 صناديق وبقعد. اوه خلص ما ايش بدها، بدي بعزق. كيفك؟ شو اخبارك؟ بخير يا حبيبتي الغالية، انت كيفك؟ كيف هالبرنامج؟ بخير، كيفك يا حبيبتي؟ حط لنا اغاني، ولع يا ادريس. يلا احكي اغاني، ولكن التليفون ما مصارش، واش التليفون ما مصارش؟ رح بعزق. هيدا فهد لازم بلكو بعتقد. Block mute، خرب ذوقك. بيحكي من الكابينة. Okay. كيفك يا حلوتي الغالية؟ بخير؟ حطيت نظارات؟ اه؟ حطيت نظارات. حلوين. شكرا. اي بي. نقعد هونيك مثل قبل شوي ولا بنقعد هون؟ انت اليوم كثير حلوة. مش كثير مزبطة حالي يا ادريس، بس يلا عيونك الحلوين. كيفك يا حلوتي، بخير؟ منيحة. اي بي يا اي بي. فارس، اخ يا حلوين مكسرين. نحطوا يجي الجولة الثانية وحطوا فيها أغاني، رقصوا عليها يا حلوتي. يلا بنرقص عليها. يلا.